حسبنا الله لديننا ولدنيانا، حسبنا الله الكريم لما أهمنا، حسبنا الله القوي لمن بغى علينا، حسبنا الله في الشدائد كلها، حسبنا الرحمن عند الموت، حسبنا الرؤوف عند المسألة في القبر، حسبنا الكريم عند الحساب، حسبنا اللطيف عند الميزان، حسبنا الله القدير عند الصراط، حسبنا الله لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو.